يلا بوي مايكو ينطلق من الاراضي التركية على انسان صقار السرسرية المقوار الدياري النسخة الاصلية. ينطلق لعيون القضب الدياري ابن ام مخاوي ابن الناصرية. تعال شحط اخت حمودي الحلبي اخو المخاوية. تعال اني شختك بدون عنصرية، اني شختك وادهش بكسر الروسية. اصعد ابن المطية اطلع من كيس امك البندقية. تعال اصعد ابن بلاعة العيورة، تعال اصلخ امك بطلقة الكار. اني شم مكاني وضع عمار، ادحش بكيس امك كيلة وخيار. اني يسموني عمك المقوار، اني شمك فوق الدار. ولك يا دار امك تبلع الاير وما تحتار. يلا ابوي بصمة تصعد كلش صغيرونة، تصلخت حمودي الحلبي الحنونة. يا بعد دقات ايري اختك على ايري تقول المقار حيل ممحونة. تعال اني شفتك المزيونة، اني شفتك بحجتي الكارونة. انتو كلكم فريخات تاخذون الايرد من صونة. ها ايوه علي شبيكم انا بالسرسرة، اني خواتكم وادحش بكساستهن القندرة. نطبق قحبات الكواي والنيشن حتى بالمقبرة. حمودي الحلبي اصعد لاصلخ اختك بير ابو الجود اكفرها بالرب المعبود. لا اصلخ اختك بير كاوة، احنا ابناء ديار الزور يا اخو القحبة ما نرضى نجيب حقنا الا بالخاوة. يا بعد قلبي رد سريع، يلا سيت شو.